وقع من وانا ماشي مفكرهم وراي، والله مفكرهم. لك وين؟ تعا تعا لخليك، وين رايحين؟ بنروح للاخر وبنرجع. تعا راي الف، يلا لف لف لأقول لك. لك استني شوي، استني انت كمان، لك استني شوي، ايش بكون؟ استني ليجي ال baby. يلا baby، تعبى فيني، هربوا. لا ما صعب. قتلني قتلني ريتشو. كيف وقع من على الدرج؟ انت عن جد كنت عم صور. وقع طالع الوقعة يا اختي. هذا الولد كل ما بيجي لعندي بصير معه شيء. احلى شيء وقت نزل بالجاكوزي وطلع له السلطعون هذا الصغير. ثلاثتنا مقابلين بعض، مشكلة مشكلة مشكلة. ممكن اعرف شو سر نضارة البشرة؟ محمد الصبايا عم يطلبوا شو عم تستخدموا؟ بربك والله حرام، طال من امبارح عم يسالوني. بدهم يعرفوا شو عم تستخدم لبشرتك. بشرتك سميكة؟ منين هي جبتها؟ يعني ما بصير هذا عم تستخدمه، ما بصير يستخدموه الصبايا؟ بنص عم بسألوا على سر نضار. لك تعي لهون، لك لك لك، ديري بالك، لك لا تأذوا بعض، لا تأذوا بعض. ليك ليك طايرة طايرة، ارجع لي لك، ارجع لي، أنا بعرف كيف جيبها لهون. ما فيكي ما فيكي، صعبة عليكي، صعبة. ها ما لقوا غير أنا. شغال التشفيط أبو موزة. واقع عن جد؟ لك ايه؟ اكل وقع يا منيح ما تكسرت، لو ساحب لتحت هذا السبب انا قمت انقذت حالي، انا انقذت الموقف. انت والله هي اللي انقذتك، نزلت جابتها، اللي انقذ حاله. لا عصيت اجري تحت الدراج. تاي قربي لهون، نسيت انه والله انا نوش انقذتك. لا عندك هونيك للمشاة، هونيك للمشاة ولا هون؟ هونيك لا ما فينا، لا تعي تعي شوي، هون في عالم عم تتمشى وهيك. ما زابطة سكوتر مثل هاي، هاي بتدعس، هاي بتروح. طب ما هن عم بتمشوا على الطرفين، ما نحن نمشي على الطرفين كمان. يا عليك بعد بعد عني. لا هذا الصوت شتوي مزبوط عنده. توت blueberry، لا blueberry ما عندنا، حط توت blueberry. يا ماما شو قصتكم ضل مدحوشين وراي؟ الله وكيلكم. شو اسمه؟ كنت رح اوعى. طيب انا بصير هيك؟ اليوم سند كمان فشكني.